مختصر. حديثنا في هذه الليلة في هذه الدقائق حول الأحزان التي ترد على قلب المؤمن. أولا، ما في أي تلازم بين أن يكون الإنسان في سعة من الرزق وقد يكون ساكنا في قصر من القصور، ولكن القلب له عالم، القلب يعتصر رغم أن الإنسان في أعلى درجات الرفاهية. فإذا لا يعتقد أحد بأن الرفاهية المادية ستشفع له في هذا المجال. والمعروف والله العالم أن بعض الفقراء من أريح الناس باطنا، وبعض التجار المترفين من أكثر الناس عناء، هذا شيء متعارف. الأحزان على أقسام، كلام مختصر. هنالك حزن مقدس، حزن مقدس. النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم كان من أكثر الناس حزنا، والقرآن الكريم يقول نبيه المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في مضامين مختلفة: لعلك باخع نفسك. النبي طه: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، كان يحمل حزنا عظيما، ولكن هذا الحزن كان حزنا مقدسا، لأن هذا الحزن يعود إلى الناس وإلى الأمة. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون أو لا يعقلون. فالمؤمن إذا رأى حزنه من تقصيره في العبودية من الصباح إلى المساء، لم يوفق لطاعة معتبرة، أو عزم على ترك معصية في ساعة الامتحان وقع في المعصية، أو لا هذا ولا ذاك، لم يرتكب معصية ولكن يعيش حالة الغفلة والبعد عن الله عز وجل. المؤمنون الذين وصلوا إلى درجات عالية من الكمال، انتبهوا إخواني جيدا، بالنسبة لهؤلاء ذكر الله عز وجل بمثابة الهواء الذي يتنفسه. ما مشكلة أصحاب الربو أجارنا الله وإياكم من مرضهم أن يعيش الاختناق في بعض الحالات، لولا هذا الدواء المسعف لعله أرداه قتيلا. المؤمن الذكر الإلهي هو الهواء الذي يستنشقه. فإذا هذا حزن مقدس، وقل يا رب زدني حزنا. هذا الحزن بمثابة الجهاز المنبه، ينبه الإنسان أن هنالك شيء ما أورثه هذا الحزن. هنالك حزن غير مقدس، حزن شيطاني. الإنسان يحزن نفسه من دون سبب، هو إنسان وضعه جيد في نعمة ظاهرية باطنية، ولكن قلق المستقبل، الخوف من المجهول. منذ أن خلق الله آدم إلى يومنا هذا، رب العالمين ما أعطى ضمان لأحد أن يعيش إلى آخر عمره على نحو ما هو يريد. الحياة فيها تقلبات. إذن الحزن الذي منشأه الدنيا والحرص على الدنيا، هذا حزن غير مقدس. وهنالك حزن لا يعلم أنه مقدس أو غير مقدس. هو انتابه الحزن، لا هو من معصية، لا هو من غفلة، لا هو من ابتعاد عن الله عز وجل، ولا هو من دنيا. الأمر مبهم مجهول. ماذا يعمل؟ هنا الحل أن يستقرئ الإنسان باطنه ويرى الأسباب المحتملة التي أورثته هذا الحزن. وأنا أقول لكم إخواني بكل صراحة، من أسباب الحزن الذي لا نحسب حسابه أن ندخل الحزن على قلوب الآخرين. إن رأيت في قلبك حزنا فابحث عن القلوب المحيطة بك، لعلك آلمت إنسانا رب العالمين عجل لك العقوبة في الدنيا أن جعل في قلبك هذا الحزن ليخفف عنك أحزان القيامة. وقد رأيت في الخبر، أختم حديثي بهذه الرواية، أحدهم كان مبتلى بسيد عبد أيام الرسول أو أحد الأئمة عليهم السلام، كان مبتلى بمولى براع لا يحترمه يؤذيه، فرآه المعصوم عليه السلام وهو يآكل كلبا
جالس مع كلب ويأكل معه، لعله يضع لقمة الطعام في فم الكلب، فقال أنه أنا بهذا العمل بإدخالي السرور على هذا الحيوان أرجو من الله عز وجل أن يلين قلب هذا المولى ويخلصني من شره. إذا كان إدخال السرور على كلب نجس العين يوجب الفرج للمؤمن، فكيف بإدخال السرور على قلب مؤمن بالله؟ فكيف إذا كان بقلب تقي؟ وفقنا الله وإياكم لأن نكون من عباده الصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والفاتحة مع الصلوات.